Der Lok. Ja, Mariama. حضور هذا شو بيشتغل؟ المعلم هذا شغلته يقيم الجمال النسوان. ما صدق الحق انا ما صدق. انا لحد الان ماني مصدق انه هذا بيقيم جمال النسوان. كيف فينا نشوف لقدام؟ عم قال اعطينا التقييم تبعك. Das kann man natürlich machen in Paris. In Paris kann man fast alles machen. Ich finde es auch eine schöne. بس حشات الذكر بيشبه ابو بريس اللي فايق من النوم معلم مو مغسل وشه. حشات الذكر معلم. شو شبه الكندره انت حبيبي، بتقيم بالجمال؟ Verstehe ich. Es ist trotzdem ein guter Look. Aber معلم انت انت بالبلد تشتغل حداد طيان باطنجي قنبرجي، اما وصل مع ضغط طويل وعريض يفتح عرضه معلم. عم اشتغل لي على التقييم وحمرة ومسكرة وبودرة وايرايرا او مدري شو يحطوه على العيون معلم. معلم انت طنبرجي تشتغل كهربجي باطنجي عتال هيك معلم بياع معزوط هيك بالبقلق. wie schön wäre ein ganz schmaler Chiffonschal, den du so der nach hinten runter flattert und den du ده عرضه حاطط تريات بايديه معلم، مو خواتم هدول تريات معلم. هلا الخاتم يجي صغير مع هذا حاطط التريا تبع السقف اللي عندنا بالبيت معلم، حاططها بايده يفتح عرضه. Geschichte. Aber wenn du jetzt schon so طب انا بحياتي لاختك معلم، بحلقها لدقنك معلم، وحياة امي مو ظابطه عليك. so auf wirklich super elegant machst mit Hut, dann darfst du nicht so eine Schatzsuchertasche da mitnehmen. معلم هلا هون عم بقيم جمال الصبيه، هاي الصبيه السمراء كذا هي ما حلوه معلم، مشان نحكي الدغري. بدنا نحكي الدغري، بس هات لنشوف رايه. Es sieht aus, als hättest du einen Schatz gefunden. Ja, also die اني اطلعه كاف على الحال هلا افتح 3 صالونات احلاه، صالونين تجميل معلم بس بالبودره اللي عنده، معلم افتح محل دهان سيارات بوشه معلم، معلم الحمراء اللي حاططها بدهن لي 7 سيارات برياحه. irgendwie aus dem Mittelalter und du hättest einen Schatz gefunden. Also die gefällt mir gar nicht. Ich mag auch die Kette nicht. Ich habe هلا بدنا نحكي الدغري، انا ما يفهمون علي شباب، بعرض خواتكم، انا اني افهم ما يفهمون، انا عربي يا دوب افهم معلم، اجنبي ما بفهم معلم انا، بس يفهمون انا هيك بالحركات والايماءات انه مو عاجبته الصبيه، صراحه انا هادي فهمته. in dem Cremeton geblieben, ja. Und wenn man schon so auf elegant macht, معلم هلا هون بما انه زوموا الكاميرا على رجليها، فهلا هو عم يحكي على رجليها معلم. الله يستر معلم، انا ماني فاهمان، بس قاعد عم تابع هيك على جد معلم. Schal dabei, ja. Das wäre sehr fashionable, wäre sehr cool. Und ich wäre in den Schuhen dann. شريك شلون بدي اقول معلم؟ معلم هدول مو نظارات انت حاططهم، معلم هدول شمسيات، هدول شمسيات معلم نحطهم وقت المطر نحن، هدول مو نظارات بنوب، بعد اذنك شيلهم معلم. دانك احلي لي اياها، شواربك انت فن، مو ظابطين بنوب، مو لابقين معلم. Sieht aus, als hättest du einen Schatz gefunden. Ja. Also die. هون طبونات محرك. انت ما عندك انت بلاجم عندك معلم، انت مثل الجمل ما شاء الله، انت هدول مو شفايف بنوب، هدول بلاجم، شفاتير، شلون بدي عرضك شلون منظر مثل منظر كلب.